بكم وعلى السلامة ومرحبا بكم في قناتي من جديد. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا طبق يحبوه برشا ناس اللي هو الفلفل المحشي، واللي هو نجم يكون طبق باهي في سيدي رمضان ان شاء الله ربي يجعلنا من صيامه. اول حاجة نبدو به هي باش نشوفوا مع بعضنا المكونات. عندنا لهنا بطاطا قصيتها مربعات وقليتها، عندي لهنا 4 بيضات كما تشوفوا، عندي ملعقة من الطماطم المعجون، وعندي لهنا البهارات، عندي هريسة عربي، فلفل زينة، عندي كركم، تابلو كروية، ثوم وفلفل أكحل. عندي لهنا بصلة قصيتها جويدة كما تشوفوا، لهنا معدنوس، عندي لهنا كبدة وسكالوب قصيتهم جويدين طيبين حاضرين، طيبتهم في الشوربة انا وعاودت قصيتهم. وعندي لهنا ال chapelure طريف خبز يابس هرستهم حضرتهم. والاساسي لهنا عندنا الفلفل، نظفته الفلفل هذا الكبير الحلو نظفته. وهنا عندنا طريف فرينه، تو نشوفوا من بعد كيفاش باش نستغلوه. توا باش نمشوا لمرحلة خلط المكونات، يعني تحضير الخليط اللي باش نحشو به الفلفل. نحط البيض، عندنا هنا البهارات نحاولوا نحلوهم شوي، هنا نزيد ملعقة من الطماطم، توا نضيفوا البصل معنا لهنايا السكالوب والكبده، البطاطا. كيما الحشو نحضروا الحشو كلها نخلطوهم مع بعضهم. نحطوا البطاطا الكل، المعدنوس، يجينا كمية باهيه. وهنايا باش نحط طريف من الخبز ونخلطو. بعد لهنا بعد حضرتك الحشو حسيته جت شايحه شوي، توا باش نزيد بيضة. وثم حاجة نسيناها باش نحط الملح. الملح عينك ميزانك، ها قليل من الملح. نعاود نخلط حشو حضر باش نشدو توا الفلفل نحشوه هكا، نهزو بالطريف ونعبو الفلفل كما تشوفوا. كما تشوفوا توا هكا كملت حشيتو هكا القرن فلفل بالباهي، هكا نرصوه بالباهي. ومن بعد نجو للفرينه لهنا نغطسولو هكا راسو في الفرين، اطرف القرن كما هكا، ونحطوه لهنا كما هكا، ونحضروا الباقي بنفس الطريقة. وما تنسوش اللايك والاشتراك في قناتي باش توصلكم كل حاجة جديدة. وصفاتي وصفات سهلة وسهل التطبيق، مكونات بسيطة، الموجود عندك تخدم به، وصفات ناجحة. لهذا نطلب منكم تشتركوا في قناتي لمزيد من النجاح وباش توصلكم انتم الوصفات الجديدة اللي نهبطها الكل. وكملت حشيتهم الكل كما تشوفوا، الخير والبركة. بقت لي شوية طريف من الحشو، حشيتهم لهنا في فلفل عادي متوسط مش حار ياسر. هذاك هو. تو باش نتعدوا للمرحلة الاخرى هي مرحلة القلي. وديما نذكركم ما تنسوش اللايك والاشتراك في قناتي باش توصلكم كل حاجة جديدة. ننتقلوا لمرحلة القليان. لهنا عندي الزيت اللي قليت فيه البطاطا. اول حاجة نشدوا الفلفل من هكا البلاصة اللي عملناها بالفرينه هي اللي نخلوها تتقلى شوي باش ما يخرجش الحشو. نبقى شادينها كما هكا شوي ومن بعد نهبطو كيف كيف. هنا نقصوا للغاز باش يطيبوا في عقلهم ويطيبوا من داخل. توا كما تشوفوا قلبتهم على الجهة الاخرى. توا كيما تشوفوا حضر الطبق نتاع الفلفل المحشي. الصورة وحدها صورة ناطقة. ما تنسوش اللايك والاشتراك في قناتي باش توصلكم كل حاجة جديدة. وتوا باش نشوفوا مع بعضنا الفلفل من داخل كيفاش. حاجة هايلة ياسر، الريحة فاوحة، ونودكم وما نشهيكم. وتوا ما بقى لي كان نقولكم الى اللقاء في فيديو جديد.